تفتكر أول روبوت في العالم اتصنع فين؟ اليابان مثلا ولا أمريكا؟ غلط، لأ. أول روبوت في التاريخ كان من صنع مسلم، واتصنع من أكتر من 800 سنة. واحد اسمه بديع الزمان الجزري، مهندس عبقري من حضارتنا الإسلامية. مش بس كتب كتاب، حط أسس الهندسة الميكانيكية للعالم كله، وسبق عصره بقرون طويلة. الجزري ما كانش مجرد عالم نظري، ده كان بيبني الآلات بنفسه، يخلي الناس تشوف وتلمس التكنولوجيا وهي شغالة قدام عينيها. أول اختراع ليه كان قارب موسيقي، تحطه في المية يشتغل لوحده ويعزف ألحان، ولو عايز تغير اللحن تغير شوية دبابيس صغيرة. يعني من 8 قرون ظهرت أول فكرة برمجة في التاريخ. وبعدين اخترع ساعة الفيل، ودي مش مجرد ساعة، دي كانت عرض بصري مبهر. فيل ضخم فوق برج صغير جواه تروس وتماثيل وطيور بتتحرك بدقة مع مرور الوقت. الناس كانت بتقف حوالين الساعة دي مش مصدقة، كأنهم بيشوفوا سحر، لكنه كان علم خالص. والأعظم كمان اختراعه لمضخة المية الأوتوماتيكية، آلة بتسحب المية وتوزعها لوحدها من غير أي تدخل بشري. الناس وقتها شافوها حاجة بسيطة، بس هي اللي فتحت الطريق لكل محركات ضخ المية الحديثة اللي في المصانع والبيوت وحتى في الزراعة. تخيل معايا، راجل من 800 سنة اخترع أفكار لسه عايشين بيها النهاردة. المضخات في المصانع، الروبوتات في المستشفيات، والأنظمة الميكانيكية في كل مكان. حتى علماء أوروبا في عصر النهضة نقلوا من كتابه الجامع بين العلم والعمل النافع في صناعة الحيل. كتاب بقى المرجع الأساسي للهندسة الميكانيكية لقرون طويلة. الجزري ما كانش مجرد مهندس، ده كان فنان، عالم، ومخترع سابق عصره بقرون. ولو اتعمل فيلم عالمي عن تاريخ الروبوتات، البطل الحقيقي مش هيبقى غربي، البطل لازم يكون مسلم اسمه الجزري. وتفتكر ايه بقى لو الجزري كان عايش معانا النهارده، كان ممكن يخترع ايه؟ روبوتات جراحية تنقذ الأرواح، ولا طيارات بدون طيار زي الدرونز اللي بنشوفها؟ اللي أكيد إن تاريخنا مش مجرد حكايات قديمة، ده أساس للمستقبل. وأكبر دليل إن الحضارة الإسلامية مش بس حفظت العلم، دي كانت أول من حولوا التكنولوجيا بتخدم البشرية. وعشان كده لازم ما ننساش إن حضارتنا كانت يوم من الأيام أعظم حضارة على وجه الأرض. ولو نسينا تاريخنا، عمرنا ما هنعرف نصنع مستقبلنا. اللي ما يعرفش أصله بيضيع، لكن اللي بيتمسك بجذوره يقدر يغير العالم كله. دوس لايك وتابعني واستنى الفيديوهات اللي جاية.